ما شاء الله، تكفى. اضحك اضحك، خلينا نشوف ملوخية. اضحك اضحك. ما شاء الله، هذا الوحيد اللي فهمها. الله عليهم. يهبل يهبل يهبل. اسمع، اكيد ما نستمتع تفشلنا يا شيخ مع الناس. كفو يا ابو نور. والله كفو يا حمزة. بعد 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 بعد. والله اجتمعوا عليه الاخوان. محمود وحمزة. يلا ننطلق للداخل. يلا ايش قاعد يسوي هذا؟ تعال يا ابو يوسف. كفو والله. سمبوك تعال من هنا. والله يا اخي السمبوك هذا فدائي رهيب. تعال تعال. ايوه نزله. ايوه جيبها بميله، جيبها بميله. ما شاء الله عليه. حلو يا ابو نور. تعال سمبوك، نبغى حفلة. ايوه ايوه ايوه، قاعد تعشق لي هنا. عارف انك طالع بدون دبل، تعشق هنا. يلا سمبوك يا دعيب يا ولد. يلا يا اخي والله انك حبيبي قدوري. تعال من هنا من هنا من هنا. يا ايوه دبل شوية شوية. يا سلام والله انك كفو يا شيخ. نداء الى قاعدة ال digital يا عيال. خلاص خالد استنى استنى. ابو محمد يا هلا ابو محمد. كيف ابو تريكه؟ ها مين؟ هذا معتز. بامانه. والله لو سبوكين انطلقت. تكفى معتز، يا معتز، معتز، يا معتز، يا طليس، يا معتز. لا يا حمزة، يلا جبنا لكم زبون يا عيال. شو قاعد يشرح؟ يقول لك اصبر لي. ابو يوسف ورينا ابداعك يا الفجي. بسرعة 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 بسرعة. والله فقع ابو يوسف، فقع ابو يوسف. معتز، معتز لم تضبط معك يا معتز، لم تضبط معك. تعال سمبوك، جيبوا لي السمبوك يا شباب، جيبوا لي السمبوك. ابو محمد والله غسيل بستم، غسيل بستم، والله غسيل بستم يا حمزة. الله اكبر، عشق له. الجير فلت، عشق عشق. ايوه اهم شيء هذا دايما قاعد يشرب على بيبسي، قاعد يشرب بيبسي، هذا اهم شيء. ابو يوسف ما هكذا يا ابو يوسف، ما هكذا. ها على خفيف. روح يا ابو يوسف. يا طليس. حلوين ابو تريك، تعال اسحبه. يقول يدفنك اول بعدين يسحبك. والله انك معلم. تعال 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 تعال. يوه يا حمزة، خلاص اسحبه اسحبه. يا عيال اسحبوه يا عيال، خلاص خلاص اخر واحدة. خلاص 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 يا زفت، خلاص. لا خلاص طلع ال wire. قدوري تعال من قدام، من قدام، تعال من قدام. ايش؟ بتسحبه؟ تعال. لا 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 خلاص. تركي بيدفن. يلا يا بني ادم تعال. خلاص هو جاء خلاص. يا لطيف ايش هذا؟ ايش تبغى يعني؟ مو بالعنية. ايوه حتى انا مصدق صراحة. هلا يا ابو تريكه، قفل شباكك يا حمزة. تركي شكله حينتفوا نتفة العمر. هذا الرمه قلب الى الفرامل. لا ارجع شوية. يا تركي هذا مو سيارة صغيرة ثقيلة، انتفوا. بس النتفة، النتفة الأليمة، النتفة الأليمة. يلا ايوه حمزة، هذا الوسخ داعس فرامل قاعد يضحك. خلاص يا تركي نزل، خلاص خلاص خلاص. خلاص يا حبيبي خلاص. يا الله كذا متابعينا الاعزاء، كنت تغطيتنا هذا الموقع. استودعكم الله في امان الله. كيفك حبيبي؟ اخبارك؟ اضحك بالله، اضحك اضحك، خلينا نشوف ملوخية. اضحك اضحك والله قهوة ولا تحلف. يلا يا عم مشينا، يلا مشينا يلا. ترى الوسط مشتري القهوة عشان عليها خصومات ولا ما يشتري؟ انا عن نفسي اصدق ترى. من متى يشتري القهوة ذا؟ صح. لا تقسم لا تقسم. لا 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 ما حقسم. بس هل باين عليه انه مشتري قهوة ب 30000؟ لا مشتري مكينه ب 30000. مين؟ قادح يا حبيبي فلوسه. وريني ملوخية برا. مكينه بكم؟ 30000. يلا يا عيال يلا توكلنا. الاستاذ حمزة على ال ايش هذا؟ ايش جاب؟ عشان نوفر الحوض. لا هذا يوم نافرني مع يوم نافروك. يلا هنا هنا اكوي. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك للبتك، الله يبارك له، الله يبارك لك يا شيخ. هذا الوحيد اللي فهمها. معتز وراه، الله عليهم. لا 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 لا. يا هبل يا هبل يا هبل كذا جيبها. اكوي اكوي اكوي. من هناك من هناك من هناك من هناك. والله طاح تعال تعال تركي. من هنا من هنا من هنا كذا. يا الله يا محمود، حبايبك كثير يا محمود. ما عندك مشكلة، ما عندك مشكلة. اكوي يا ابو يوسف. طيحة ايش؟ طيحة غبية صح؟ هذا عشان نيتك السوداء جاي تدفني انت ملوخية اللي في اسنانك. تعال. بالله يا اخي ايش الطيحة؟ هذا الجمس، هذا الجمس. شوف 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 شوف. يوه! اكوي الجمسات الاثنين، اكوي الجمسات الاثنين. ايش الطيحة النايمة هذه يا محمود؟ ما نسمت؟ جيب لي الساعة بالله، جيب لي الساعة من السيارة. ما نسم، يقول 10 منسم يا وسخ، 10 10. اكوي الاثنين، اكوي الاثنين. يا الله يا معتز، والله شكلي حجيب الصيني ادفنك بالصيني. اعلمك الادب، اعلمك كيف تتريق على الحطه حقتي هذه. اعلمك. اكوي السنبوك. لا اذا حاطط علم كان ممكن. العلم يا ولد، لو حاطط علم كان ممكن، لكن ما في علم حنكويك. ايوه. اذا عدت معتذرا. والله لو تعود مو معتذرا، لو تعود يا ولد. اكوي يا ابو يوسف. شوف فم ابو يوسف، والله ابو يوسف غسلك. انا ما قلت ما ابغى. شفت فم ابو يوسف كيف كذا. تعال تعال اكوي، تعال تعال اكوي مع اخوك، انت كل واحد اوسخ من الثاني. تعال اكوي قبل شوية، رد حقك. اكوي يا ابو تريكه. wow wow سعد تعال. شوف معتز، شوف معتز، شوف معتز. الله راح يشحت wire. خلي الجمس ينفعك يا طليس. ها؟ ما نسمت، ما نسمت. ها؟ بالله ادينا الساعة يا استاذي. ترى ما نسمت. okay اديني الساعة بس. اسمع اكيد ما نسمت، لا تفشلنا يا شيخ مع الناس. لا شكله فسخ يا اخي ولا في شيء. شكله فسخ يقول لك. اتفضل اتفضل. wow اخوي اخوي الاثنين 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 الاثنين. قفل شباك، قفل شباكك. حلو اهلا وسهلا، خليك. روح روح محمد، روح روح. والله طلع الزبون. امشي يا سنبوك. افصل الدبل يا والله يعني. تفضل. يا اكوي يا معتز، اكوي اكوي. خلينا نشوف ابو كم نسم. البلوف اللي هنا كلها غايصه في التراب. خلينا نشوف هذا. ها خلينا نشوف محمود كم نسم. يا تساعدك خربانة. شو الوصف؟ نسم 11. والله اني اندفنت وانا قاعد. هذا انتم يا راعين الجمسات دائما كذا. فك فك العقدة، فك العقدة، فك العقدة. والله حمزة حيلطشك. والله يعني تفضل. كفو محمد، كفو محمد، والله كفو كفو محمد. ادعس فرامل، ادعس فرامل. والله يا محمود انعدمت. روح يا حمزة، روح روح روح. بس بس بس. تعال تعال، والله ما نردك، تعال تعال تعال، والله ما نردك، تعال. ايش قاعد تعذب علي؟ نفس. خلاص خلاص نسمت وطلعت. نسمت. وهذه 11 ايش تقول؟ 11 كيلو باسكال. كيلو باسكال ترى اكثر من PSI يا طلي. هذه واحدة خاصة. ايوه 11 كيلو باسكال يعني يمكن 2 انت منسم. ما ضبطت. اي والله ما ضبطت. اسمع اروح ادرس وارجع. والله انعدم. شو الصيني كيف يتمختر جنبك؟ اي على السواق، على السواق. السواق طليس. ايش البطحه دي؟ بالله يا احمد امشي امشي تمختر قدامه. اي العين دعاسه. مين في زبون؟ ماجد شكله زبون. وبكذا متابعينا الاعزاء نكون انتهت تغطيتنا هذا الموقع مع الطليس محمود. يبي يدفنا يبي يدفنا. على امل اللقاء بكم في مقطع جديد. نستودعكم الله. عارفك والله عارفك، روح روح ادفن ادفن، روح عارفك، روح روح افصل ثقيل. استودعكم الله وفي امان الكريم.